السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي معكم الشاب يونس بني ملال. خوتي الصراحة تندير الفيديوهات، النص ديال المغرب تيقول هبيل والنص تيقول بعقلو، ولكن نعترف لكم بالحقيقة على حسب ما شفت اليوم انا وليت هبيل. شفت واحد الفيسبوك كامل شريف محمد الصمدي، شريف محمد الصمدي، قالوا لك مشى 10 دقائق، مشى من طنجة لكازا 10 دقائق. سعيد عويطة، وأين سعيد عويطة؟ واش ال train ديال عويطة؟ شوفوا الله يرحم الوالدين، راه هادشي ما تيدخلش العقل. لينا فريد السي، واخا حنا ما نلعبوش حنا لينا فريد، لا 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 اعوذ بالله من الشر الرجيم، ما نقدرش، صافي ما نقدرش نقول زعما، يعني الا قلت لينا فريد وقلت بغينا ندير لنا الفيديو باش نتاكدوا وديرنا هادي، كتسمى الشرك بالله. اسمح لي السي، الله يرحم الوالدين، ما ندخلش في هادشي كامل، اسمح لي. وعباد الله راه مشات المعجزة، ومشات المعجزة في ايامات الرسول عليه الصلاة والسلام، وتماك في مشات المعجزة في ايامات الرسول عليه الصلاة والسلام. اما دروك وراه كاين عير الزهر، وراه كاين السي عير الزهر، ما كاين ديك تقول لي 10 كيلومتر خالد سكاح ولا اين سكاح وال train ما كاينش train سكاح، والطياره ما ديرش 10 دقائق عباد الله من طنجه لكازا، الطيارة ما ديرهاش. واحد النقطة ثاني، والله يرحم الوالدين، دوك العيالات اللي كيديروا النقاب ويبقاو يشوهوا في المغربيات ويشوهوا حتى في العيالات النقابات المغربيات المحترمات، وسيروا تلعبوا. واصلا هادوك ماشي ديانيات. واش الديانيه غتبقى تقول خصني راجل يكون ضعيف جنسيا؟ واش انت تهز القران تخسر الوضوء؟ وسير الله يعطي لباباك الوسخ، الله يعطي لباباك المسخ والوسخ. هذيك ماشي ديانيه عباد الله، هذيك كافره. واش عباد الله اللي تتقرا القران غتقول خصني راجل ضعيف جنسيا غادي تخسر الوضوء؟ وسير الله يعطي لباباها المسخ. انا تنسبها دابا، الله يعطي لباباها المسخ. وبزاف عليك توصلوا المغربيات هذوك، راه هذوك المحتجبات المغربيات واللي تيديروا النقاب المغربيات راهم مربيين عليك ومربين على دوك البنات اللي تيبغيو يخسروا السمعة ديال المغربيات. راه المغرب بلاد الرجال وبلاد الاصل والعيالات ديال الاصل، وبزاف عليكم توصلوا المغاربة الحرار، والله يعاونكم.